الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس نموذج الذرة. وصلنا الآن لتمرين 11 من السلسلة والمعطيات ديالو كتقول: يتميز أيون النيترون ان 3 موان أيون النيترون ان 3 موان ونواة ذرة الأزوت بالعدد الذري زد كيساوي 7. ذرة الأزوت إذا هادو الرمز ديالها هو ان، إذا هادو بجوج عندهم الزد كيساوي 7 وعدد النوايات أ كيساوي 14. أولا حدد عدد الإلكترونات المكتسبة أو المفقودة من طرف ذرة الأزوت لينتج عنها أيون نيترون، ثم اكتب البنية الإلكترونية لأيون ان 3 موان. مزيان. إذا الأيون قلنا منين كيجي؟ هو كيجي من ذرة أو مجموعة ذرات فقدات أو اكتسبت واحد العدد الإلكترونات، وكنا شفنا بأن إلا اكتسبت هذا شي عدد، إلا اكتسبت الإلكترونات كتكون عندها شحنة سالبة. إذا غير الشحنة كنعرف منها واش اكتسبت ولا فقدات. إذا بغيت نعرف واش اكتسبت ولا فقدات شنو غنشوف؟ نشوف الشحنة واش موجبة ولا سالبة. إذا كانت الشحنة سالبة يعني اكتسبت إلكترونات، وإلا كانت الشحنة موجبة يعني فقدات إلكترونات. هذه الأولى. شحال اكتسبت وشحال فقدات كنشوف شحال ديال الشحن عندها موجبة ولا سالبة. المهم شحال من الشحنة عندها كتقول لي شحال اكتسبت، والشحنة الطبيعة ديالها سالبة ولا موجبة كتقول لي واش كسبت ولا فقدت. نديرو هاد العملية هذه. أولا إذا ان 3 موان أيون نيتريون ان 3 موان. أول حاجة فقد الذرة ديال الأزوت ان فقدات ولا اكتسبت؟ شنو نقدر نشوفو؟ نشوفو الشحنة سالبة، إذا فقدت. شحال فقدات؟ كنشوف عدد الشحنات السالبة اللي عندي هنا 3 ديال الإلكترونات. ساهل. إذا قلنا الشحنة كتقول لي واش الذرة فقدات ولا اكتسبت، وداك العدد الشحن كتقول لي شحال تفقد ولا شحال تكتسب. إذا هنا نكتبو لنا لكي ينتج أيون نيترون ان 3 موان تفقد ولا تكتسب، لأن قلنا الشحنة سالبة، تكتسب ذرة الأزوت 3 إلكترونات. اكتب البنية الإلكترونية لأيون ان 3 بلس. إذا قلنا البنية الإلكترونية خصنا نعرفو شحال فيه الإلكترون. إذا البنية الإلكترونية ل ان 3 موان. إذا خصنا أولا نحددو عدد الإلكترونات لهذا الأيون هذا. لنحدد أولا عدد إلكترونات أيون نيترون. إذا هذا الأيون النيتروجين منين جاي من ذرة الأزوت. ذرة الأزوت اكتسبت 3. إذا لا عرفنا شحال كان في ذرة الأزوت وزدنا داكشي اللي تكتسب غنعرفو شحال كاين في هذا الأيون. إذا تحتوي ذرة الأزوت تتوفر على، إذا قلنا عدد الإلكترونات ديال الذرة راه هو عدد البروتونات اللي كاينين في النواة ديالها بالنسبة للذرة. إذا قلنا في الذرة كيكون عدد الإلكترونات هو نفس عدد البروتونات، وعدد البروتونات هو الزد. إذا ذرة الأزوت فيها 7 ديال البروتونات، إذا غيكون فيها 7 ديال الإلكترونات. ذرة الأزوت تتوفر على 7 إلكترونات. وبما أنها تكتسب 3 إلكترونات لتتحول إلى ان 3 موان، فإن هذا الأيون شحال كيحتوي؟ إذا كانوا 7 عندنا وتزادوا 3 هي 10، يحتوي على 10 إلكترونات. مزيان. الآن غنمشيو نديرو البنية الإلكترونية. إذا قلنا البنية الإلكترونية كناخدو الإلكترونات اللي عندنا وكنوزعوهم على الطبقات ك و ال و ام بالترتيب. إذا عندنا الطبقات ك و ال و ام، إذا كناخدو وكنوزعو بالترتيب، يعني حتى كنحققو الإشباع لهادي حتى كتعمر هادي، هاد كندوزو اللي موراها كندوزو اللي موراها. إذا نمشيو هادي شحال كتحمل في الماكس؟ 2. إذا عندنا حنا 10، يعني قادر هادي تحقق الإشباع. ال شحال كتحقق الإشباع؟ 8. إذا كتحمل 8 الإلكترونات، إذا كانوا عندي 10 درت 2 هنا بقاو لي 8. إذا غنديرهم هنا. إذا غيتسالاو الإلكترونات هذه الطبقة ما غاديش نوصلو لها. إذا البنية الإلكترونية غتكون هي ك2 ال 8. إذا البنية الإلكترونية ل ان 3 موان هي ك
2 ال 8. ثالثا قال يستنتج مكونات أيون نيترون. ثانيا مكونات أيون نيترون N3-. إذا قلنا أيون نيترون عرفنا شحال فيه من الإلكترون، فيه 10 مزيان. الآن بالنسبة لعند المكونات الأخرى كاينين في النواة. المكونات الأخرى كاينة في النواة، البروتونات والنيوترونات باقيين في النواة ديال الذرة. إذا في الذرة فاش كتحول الأيون فين كيوقع التغيير؟ واش كيوقع التغيير في النواة ولا في الإلكترونات؟ كيوقع التغيير في الإلكترونات، كيتزاد العدد ديالهم ولا كينقص على حسب واش فقدات أو اكتسبات. إذا من هنا عندنا النواة ديال الذرة والنواة ديال الأيون اللي كينتج عليها راه عندهم نفس المكونات. قال معايا مزيان. إذا النواة وهادشي اللي شاورنا في الأول، قال أيون نيترون وذرة الأزوت بجوجهم عندهم زد كيساوي 7 و أ كيساوي 14، يعني نفس التركيب في النواة، نفس عدد النوايات ونفس عدد البروتونات. إذا هنا يتكون أيون النيوترون من، إذا هنا نحددو عدد البروتونات عدد النيوترونات وعدد الإلكترونات. إذا البروتونات عطاونا بأن الزد ديالو هو 7 بروتونات. عدد النيوترونات قلنا هو أ ناقص زد، يعني 14 ناقص 7 كيساوي 7 نيوترونات، 7 نيوترونات. وبالنسبة لهاد الإلكترونات قلنا 10. علاش؟ لأن الذرة اكتسبت 3 إلكترونات، 10 إلكترونات. ثالثا احسب شحنة أيون النيوترون بدلالة الشحنة الابتدائية E. لحساب شحنة أيون النيوترون بدلالة الشحنة الابتدائية E. إذا Q ديال هاد الأيون هذا N3-، الشحنة ديال الأيون N3- شنو هي؟ إذا كنشوفو شحال الشحن عندنا؟ 3 شحن سالبة. إذا 3 ديال الشحن سالبة يعني 3 في ناقص أو. إذا 3 في ناقص أو، إذا كل شحنة سالبة كتكافئ ناقص أو، والشحنة الموجبة كتكافئ أو الشحنة الابتدائية. إذا هي ناقص 3 أو. إذا هاكا مباشرة. هنا قالوا لنا بدلالة أو يعني الشحنة الابتدائية. لو كان قالوا لي حسب الشحنة وما هضروش كيخصني نوصل لها بالوحدة العالمية اللي هي الكولوم. إذا هنا كيخصني نعوض هاد أو ب1.16 ناقص 19 وندير التطبيق العددي ديالي وغنلقاها بالكولوم. هنا قالوا لي بدلالة أو. بالنسبة للجزء الثاني نقول هذا الجزء الأول. قال كيتكون عنصر الكبريت من 4 نظائر ذات الرموز التالية. عندنا 4 نظائر اس 6 16 36 و اس 16 34 و اس 16 33 و اس 16 32. بالنسبة للنظائر ما هو النظائر؟ شفناهم في الدرس. النظائر هما ذرات اللي عندهم نفس عدد البروتونات وكيختلفوا في عدد النيوترونات، إذا وهذا كيبان هنا. إذا عندهم كلهم نفس الزد، إذا كلهم فيهم 16، ها هو الزد هو 16، ولكن أ كيختلف. إذا ما عندهم نفس الزد و أ كيختلف راه كيعني بأن N عدد النيوترونات هو المسؤول على الاختلاف، لأن هذا الفوق راه هو عدد النيوترونات زائد عدد البروتونات. أولا أعطي تركيب ذرة الكبريت في كل نظير. إذا أولا تركيب ذرة الكبريت في كل نظير. هنا غنديرو واحد الجدول. إذا التركيب ديال الذرة معروف، هو عدد البروتونات عدد النيوترونات وعدد الإلكترونات. 1 2 3 هي الرابعة. إذا غنديرو هنا النظائر اللي عندنا. إذا اس 16 36 اس 16 34 اس 16 33 و اس 16 32. هنا غنديرو عدد البروتونات، هنا غنديرو عدد النيوترونات، وهنا غنديرو عدد الإلكترونات.
هادو هما المكونات ديال الذره. اذا بالنسبه لعند اس 16 32 اذا قلنا هذا اللي كيكون عندنا لتحت هذا الرمز ديال النواه، قلنا بان هو هذا اكس ا الفوق والزد لتحت. اذا هذا البروتونات هو اللي كيكون عندي لتحت، هذه 16. هذا النظر الثاني حتى هو فيه 16 بروتون، حتى هذا عنده 16 بروتون وحتى هذا عنده 16 بروتون. وبما اننا كنهضروا على ذرات قلنا بان عدد الالكترونات كيكون كيساوي عدد البروتونات. بما اننا كنهضر على الذره ماشي على ايون، اذا في الذره قلنا بان عدد الالكترونات كيساوي عدد البروتونات. علاش؟ لان الذره متعادله كهربائيا. اذا هنا عدد الالكترونات غيكون هو نفسه 16 16 16 16. بالنسبه لعدد النيوترونات قلنا كنحسبوا بالعلاقه ديال ان كتساوي لنا ا ناقص زد، يعني عدد النويات ناقص عدد البروتونات. اذا 36 ناقص 16 هي 20، 34 ناقص 16 هي 18، 33 ناقص 16 هي 17، و 32 ناقص 16 هي 16. وكتلاحظوا بان هنا التعريف بما ان هادو قالوا لنا ضائر فكنلقى بانهم كلهم عندهم نفس العدد الذري زد وكيختلفوا في عدد النيوترونات ان. هادو نظائر. اذا ثانيا تعطي ذرة الكبريت أيونا باكتسابها إلكترونين. أعطي رمز هذا الأيون واسمه. إذا ذرة الكبريت الرمز ديالها هو اس. إذا رمز ذرة الكبريت هو اس. إذا ذرة الكبريت شنو قالك باش كتحول الأيون؟ شنو كدير؟ كتفقد ولا كتكتسب؟ كتكتسب. شحال كتكتسب؟ كتكتسب إلكترونين. إذا كتكتسب هذا كيعني بان الايون كتكون الشحنه ديالو سالبه. وشحال اكتسبات؟ جوج ديال الالكترونات، يعني شحال من الشحنه السالبه غتكون فيه؟ يكونوا فيه جوج شحن سالبه، يعني غيكون هو اس دو موان. اذا ذرة الكبريت هو اس، وبما انها تكتسب الكترونين لتتحول الى ايون فان رمز هذا الأيون هو شنو غيكون؟ اس. هذا الرمز ديال الذرة. وبما أنها فقدات كنديرو لها ناقص، وشحال فقدات؟ جوج. اكتسبت، بما أنها اكتسبت كنديرو لها الشحنة تكون سالبة، وكنشوف شحال تكتسب وكنديرو هنا عدد شحن سالبة. واسمه لهذا أيون الكبريت. ثالثا أعطي جميع المكونات الممكنة لهذا الأيون. ثالثا جميع المكونات الممكنة لهذا الأيون. يعني الأيون هو اس دو ممكنة لأيون اس دو موان. هذا غنديرو جدول. واحد جوج ثلاثة. هذا على حساب الذرة منين جا، لأن قلنا عندنا 4 نظائر. إذا جا من هذه يكون عنده مكونات، ولا جا من هذا يكون عنده مكونات، جا من هذه. عندنا على حساب الذرة اللي نتج من هذاك الأيون، على حساب الذرة اللي نتج من هذاك الأيون غادي نشوفو المكونات ديالو. إذا جا من هذه، المهم هذا هو اللي نتفقوا عليه، فيه يكون التغيير، غيكون التغيير في الإلكترونات. إذا عدد البروتونات وعدد النيوترونات غيبقى هو نفسه كما كان عندنا. إذا عدد الإلكترونات ولا يوقع فيه التغيير. شنو غيوقع فيه؟ غيتزادوا فيه جوج إلكترونات، لأن الذرة اكتسبت جوج إلكترونات. إذا نقدروا نجاوبوا على السؤال في هذا الجدول ولا هذا بحال بحال. إذا كانت هاد الأيون هذا جا من الذرة الكبريت الأس اللي النواة ديالها هي أس 36 16. إذا عدد البروتونات وعدد النيوترونات ما كيتغيرش، هذا ما كيوقعش فيهم التغيير. أس 34 16 أس 33 16 أس 32 16. إذا كانت بالنسبة لعدد النواة يعني البروتونات وعدد النيوترونات ما كيوقعش فيه التغيير فاش كتحول الذرة فاش كتحول الذرة إلى أيون، ما كيوقعش التغيير في النواة. إذا عدد البروتونات وعدد النيوترونات كيبقى كما هو. غيبقى عندي هنا 16 20، هنا غيبقى عندي 16 18، هنا غيبقى عندي 16 17، وهنا 16 16. فين كيوقع هنا عدد الإلكترونات الأيون.
هذا الإلكترونات الأيون اش كيوقع له؟ على حساب الذرة إلا فقدات كينقص وإلا اكتسبات كيزيد. إذا الذرة هذيك شحال اكتسبات جوج إلكترونات، إذا كان عندنا 16، إذا الذرات كلهم كان فيهم 16، إذا فين غتكتسب جوج غيولي عندنا هنايا في هاد الذرة الأولى غيولي عندي 18، غيبقاو يكون فيها إذا الأيون اللي غيجي من هادي غيكون فيها 16 بروتون 20 نوترون و 18 إلكترون، اللي غيجي من هادي غيكون فيها 16 بروتون 18 نوترون و 18 إلكترون. إذا ناخذ هاد الإلكترونات كان عندي كلهم فيهم 16، فاش غادي إلا اكتسبوا جوج غيوليو 18. هنا 18 وهنا 18.